المسود اهو بيحط. تمام. بص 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 اهو اهو اهو. ده ميجا المطرطش. بصوا جاي منين اهو اهو. لم معاهم اهو مع الاتنين دول اهو. بص يا باشا الاتنين بيحطوا وهو بص بص بص, بص هيعدي. هو هيعدي بص اهو اهو. عدى مع الكراكان ده. بص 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 عدى مع الكراكان دي. طالما فرد الحمام ساب مكانه وجري على حمام تاني ودار معاهم ورجل على الغيه اللي جايه بضرب، يبقى يعمل ايه؟ ينزل من الغيه. ليه؟ هتتفضح فضيحه العروستين ولا العروسين، والله بكلمك بجد. فاللي زي ده ينزل من الغيه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صباح الفل، صباح السعاده، صباحكم زي العسل وبزياده. النهارده فيديو هيكون مختلف شويه ولكن للتنبيه. ايه الفيديو بتاع النهارده؟ هنطلع الغيه وهنشوفوا دلوقتي ايه اللي بيحصل معانا. يلا بينا. بصوا يا رجاله ادي المسود اهو بيحط. تمام. بصوا بقى القطقاطي ده، شايفين القطقاطي ده اهو واقف على العماره هناك اهو. بص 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 اهو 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 اهو. فرد الحمام ده مش عيان ولا في اي حاجه، ولكن تعال نطلع الغيه فوق ونتكلموا فوق واقول لك ايه اللي حصل مع فرد الحمام ده. عارفين مين ده بقى؟ ده ميجا المطرطش اللي كنت قايل لكم عليه. ايه ده؟ ميجا المطرطش يا ريس. طبعا انا بديله الحمام. بصوا هو جاي منين اهو. بصوا جاي منين اهو اهو. طبعا بديله الحمام اهو. بصوا يا جدعان اهو. ادي الحمام اهو وهو جاي من هناك اهو. لم معاهم اهو. هطلبه ونشوفه بعد ما اطلبه هنعمل معاه ايه. من الكلفه هنطلبه بس الاول كده. هما اتنين قطاقطه بس انا بتكلم على واحد فيهم معين اللي هو ميجا المطرطش اهم حطوا. هم حطوا ولسه ميجا المطرطش ما حطش اهو. بص اهو مع الاتنين دول اهو. بص يا باشا الاتنين بيحطوا وهو بص بص بص, بص هيعدي. بص عدى ازاي. بص عدى جري على هناك تاني اهو. جري على هناك تاني. جبته تاني. خليك معايا للاخر وهفرجك على الفيديو ده. الفيديو ده مصلحه ليك انت. بص هو ورا خالص اهو. ركز على فرد الحمامه عشان لما اقول لك الغاوي برضه هو اللي بيجرد. يعني الحمامه بتجرد نفسها والغاوي كمان بيجردها. يلا شلباز اطلع هاتهم وتعالى. بصوا يا جدعان هو اللي على الحرف ده اهو مطيرين. اطلب يلا بينا. اهو هو برضه على الحرف عاوز يطلع ويمشي منهم. وهقول لك ايه قصه القطاطي ده. قصته. الشاب ده مخلص سمم خلاص. قطع مع الحمامتين اللي جنبي. اول مره كان يقطع مع حمام طبعا. قطع مع الحمامتين اللي جنبي. ناموا بيه نام معاهم. دوروه دار معاهم. تقلوا دماغه تقلت دماغه معاهم. وجم يطلبوا بيه. فرد الحمام راح مرجل على الغيه وراح معدي. رحت منور له بالحمام راح جاي جري. بس من ساعتها بقى بيعمل ايه؟ زي ما انتوا شايفين هما يجوا هو عاوز يجري على هناك تاني. دماغه تقلت. ده فرد حمام خربان. ليه؟ المفروض لما يتزنق بره مع حمامتين غرب ويطلع منهم ويمشي ويعرف ان ده مش مكانه واتزنق فيه يفوق لنفسه وما يعملهاش تاني. ده الفرد الناصح. اما الفرد الخايب بقى يعمل ايه؟ يعمل اللي القطاطي ده بيعمله دلوقتي اهو. يعمل ايه؟ عاوز يسيب اخواته في الحطه ويجري على هناك.
ده كده دماغه باظت. يعني هو دماغه اصلا بايظه ومطرطش، لا وباظت زياده. انا من وهو صغير مسميه ميجا المطرطش، حصل ولا لا؟ هما جايين يحطوا اهو، من وهو صغير انا مسميه ميجا المطرطش. بص اهو هو هيعدي، بص اهو عدى مع الكراكاندي اهو. بص عدى مع الكراكاندي. الكراكاندي يجي يحط اهو، المفروض يحط معاه اهو. بص اهو عدى، اخواته حطوا اهو، جاي اهو. بص جاي اهو ما حطش اهو بص عاوز يجري على هناك، دماغه تقلت. بص يا باشا دماغه تقلت على هناك اهو. بص سيبه يجي يحط، بس انا بطمنه ليه اهو. ها طف تاني وخد القطقاط التاني معاه، خد القطقاط التاني اخوه معاه. هنرمي حبتين كلفه في الارضيه كده بس ننزل الحمامتين دول. ايوه ها اهو اخوه بيحط. بص هو مش اخوه، ابن امه وابوه. واحد حط والتاني عدى طف. بص عدى ازاي. اهو بص خلاص دماغه باظت. بص عاوز يجري على هناك اهو. بص عاوز يجري على هناك، بيوسع لنفسه الدوره شويه اهو. بص يا باشا طلع لي الحمام اللي تحت. ها هيجري على هناك، لازم افوقه. انا لازم افوقه يا باشا، لازم اقول له فوق وتعالى اهو. دماغه تقلت خلاص، دماغه باظت اهو. هو اللي ورا خالص ده دماغه باظت. هتعمل فيه ابو التلابيب ده، ينزل يا باشا ملغيه. ليه بقى؟ ده لو اتمسك انا هتزف زفه العروسين. يلا حطه، انزل حط بقى. ليه بقى؟ المعلم ميجا لما فارخ الحمام ده معرفش اهاليه طبعا وملبسه دبلتي، يعني هتزف زفه بص الدنيا كلها تسمع بيها اهو. انزل حط، انجز نفسك. بصوا فرد، بصوا مش عايز احط، ومحدش يقول لي فرد الحمام ده مش عارف. هو دماغه باظت، كانش بيعمل كده من ساعة ما دار مع الحمامتين التانيين وهو بيعمل كده. تقلوا له دماغه خلاص، بوظوا له دماغه اهو. ها اهو بيحط اهو. بص عدى ازاي. الاسترالي قام وراه. ماشي انا عايز فرد كده يقوم وراه يجيبه، يقول له تعالى حط معايا اهو. رجاله بصوا هو والاسترالي اهم. بص ركز معايا. بص جروا ازاي الاتنين اهو. بص هو الاسترالي اهو، بص جروا ازاي. طبعا هديهم الحمام تاني، لازم اديهم الحمام تاني. ليه؟ عشان جنب مني داير حمام اهو. والاسترالي معاه. بص انا جنب مني في حمام داير. بص يا باشا، بص جنب مني في حمام داير اهو. هم دول بقى اللي باخده معاهم، اللي هو خد معاهم وتقلوا له دماغه اهو. بصوا يا جدعان واقف فين. بصوا واقف فين، راح لقى فرد حمام واقف على العماره هناك، واقف معاه اهو. ده ينزل من الغيه، فرد الحمام ده ينزل من الغيه. ليه بقى ينزل من الغيه؟ هو فرد حمام اصلا دماغه مش حلوه خلاص، ولما اتبقى على حمامتين ودار معاهم بوظوه، فده يتضرب. طالما فرد الحمام ساب مكانه وجري على حمام تاني ودار معاهم ورجل على الغيه اللي جايه بضرب، يبقى يعمل ايه؟ ينزل من الغيه. ليه؟ هتتفضح فضيحه العروستين ولا العروسين، والله بكلمك بجد. فاللي زي ده
ينزل من الغايه. هننزله ان شاء الله وهرجع لكم تاني بعد ما امسكه. لو حط على طار اقسم بالله لفه، اقسم بالله لو حط على طار لا لفه. خلاص ده فرد حمام دماغه بايظه، ده ما ينفعش، ده ما يلزمش، ده اجلا عاجلا بيقول لي انا هتضرب. يبقى انت هنا عينك شوافه، انت هنا عينك بتجرد، انت هنا عينك بتفرز. قبل ما الفرد الحمام يجرد نفسه لا انت بتجرده. فرد حمام ده لو جدع واتقطع بيه واتزنق مع حمامتين، المفروض اول ما يطلع منهم يفوق لنفسه. طيب لو دماغه تقلت، اعرف اللي فرد الحمام ده اصلا دماغه تعبانه. الفرد اللي بيبوظ اوام ده دماغه ضعيفه. دي اشاره او دليل على الحمامه اللي دماغها مش حلوه. خلاص يا رجاله، هرجع لكم تاني كده ان شاء الله باذن الله، او حتى لو ما رجعتش فده اللي هيحصل معاه. القطقاط ده علشان ما حدش يسال عليه بعد كده هينزل من الغايه. خلاص، تحياتي ليكم ولكل اخواتي اللي بتتابعنا من جوه مصر من بره مصر. تحياتي لكل الوطن العربي. ولو انتوا هتقولوا لي طب انت سايب الحمام ليه على العرق ومن الصبح، هحب اقول لك اللي كله في المنطقه هنا سايب حمامه على العرق من الصبح. كده انت فهمت الرساله، واكيد الرساله وصلت لك. اذا كنت انت غاوي هتفهم معنى كلامي. خلاص يا جدعان، احلى صباح عليكم واحلى صباح على كل الناس، والتربو من مكانكم بيصبح عليكم يا اجدع ناس، وحب الناس كنز يا ناس. السلام عليكم.